وصفة سهلة ومليحة لرمضان، يعني تعتبر من الحلويات، واللي هي قطايف عصافيري. وصفة سورية، هي تجي كيما البغرير تاعنا تقريبا، ويديروها صغيرة ويعمروها بحشوة هكا حلوة. بسم الله، نبداو في المقادير. عندنا كأس من الدقيق والفرينة، عندنا ربع كاس سميد رقيق شوية، يسمى الرقيق خلاص. عندنا ملعقة ونصف سكر، عندنا كيس خميرة كيميائية، عندنا ملعقة خميرة فورية، وعندنا ملعقة ماء زهر، وعندنا كوب ونصف ماء دافي. نبداو في الخلط المكونات تاعنا. بسم الله، نحطو كامل المكونات، حنخلطوهم بالميكسور. نحطو كامل المكونات مع بعض. عندنا قلنا الكاس الفرينة، ربع كاس سميد، عندنا الملعقة الخميرة الفورية، عندنا الملعقة ونصف سكر، وعندنا الكيس الخميرة الكيميائية، وملعقة ماء زهر. هذه انا درت كميه صغيره، واللي حبت دير كميه كبيره تضاعف المكونات. نديرو كاس ونصف من الماء الدافي. خلطوا كل المكونات مع بعض حتى تمتزج مليح. اللي يعرف البغريره ويلاحظ بلي تقريبا نفس طريقه البغرير، تختلف في شي حاجه برك. دركا نخليو الخليط نتاعنا يرتاح نصف ساعه، ومن بعد نبداو نطيبوهم في المقله ان شاء الله. كي نطيبوهم نكون شوفوا بعد ما خمرت العجينه تاعنا، شوفوا كيفاش هاهي. نحركوها شويه برك. كما راكم تلاحظوا درنا مقله فوق النار تكون ما تلصقش، دهناها بشويه زبده بهذا الشكل. درك نبداو نطيبوا في العجين تاعنا. هي من الاحسن نديو غير شويه عجينه، نبداو نحطوا الحبات يكونوا صغار شويه، نحطوا بالحبه يجوا شويه صغار بهذا الشكل. نحاولوا اننا نديروهم متقاربين، نحاولوا نديروهم متقاربين في الحجم باش يجونا كامل كيف. نديروهم على نار ناقصه شويه، ما تكونش قاويه باش ما يتحرقولناش. مجرد ما ينشفوا لنا، لازم ينشفوا كامل باش عاد نقدروا نحيو الحبه. لازم تنشف كامل كما تلاحظوا. هاي بدات تنشف الحبه الاولى، هاي بدات تنشف. لازم تنشف كامل باش عاد نحيوها. كما راكم تشوفوا تقريبا كما البغرير تاعنا. ها الشكل تاعو كما البغرير، ها كيفاش يجي. خليو تاني الحبات هادو ينشفوا. نعطيكم برك معلومه، ماذا بيكم يعني هاد القطايف العصافيري هادو ماذا بينا وهي سخونه هكا نشكلوها، وهي سخونه هكا نعفسوا عليها هكا باش تلصق. نشكلوها بالشكل هذا، ومن بعدها راح نعمروها ان شاء الله بلا كريم شونتي بالشكل هذا. حبه ثانيه وحده نشفت وهي سخونه هكا نشكلوها بالشكل هذا.
نكملوها سيداتي معكم كامل الحبات تاعنا ونوري لكم كيفاش الديكوراسيون تاعهم. شوفوا بعد ما طيبنا القطايف تاعنا كاملين، شوفوا الشكل النهائي تاعهم كيفاش اهو. ناكم الملاحظه هذيك، بمجرد ما تخرجوهم من المقله تم طبقوهم هكا باش يلصقوا لكم. دركا نبداو نديروا لافارس تاعهم اللي راح نديرو، اللي هي لا كريم شانتي. لا كريم شانتي عندنا نصف كاس حليب زائد نصف كاس بودره الشانتي. لازم تكون لا كريم شانتي تاعهم جامده شويه، يعني ما تكونش خفيفه باش تشد روحها داخل. بسم الله، نحط نصف كاس حليب، نبداو نطلعوا لا شانتي تاعنا. هاي لا شانتي تاعنا كيفاش تكون جامده شويه شاده روحها. نجيبو بوشادوي كيس حلواني بهذا الشكل، تكون هنايا هكا مسنن هكا خشين شويه باش يجي الشكل تاعو شباب. نبداو نعمرو فيه لا شانتي تاعنا. نبداو نعمرو بالوحده بالشكل هذا. نبداو نعمرو فيه بالشكل هذا كما راكم تلاحظوا. نزيدو واحده اخرى بهذا الشكل. ومن بعد نديروا لهم التزيين تاعهم اللي هو عندنا بيستاش دقيناه شويه خشين كذا من الفوق، هذا الشكل. وكل وحده على حسب واش عندها، كل وحده واش تحب. كاين اللي يحبوا يعمروها بالشوكولا، اللي الدراري تاعها يبغوا الشوكولا. كل وحده وكيفاش تبغي الحشوه اللي بغيتيها. هنايا هي ما نعسلوهاش بزاف، نعسلوها غير بشويه. ديجا راها فيها لا شانتي حلوه وفي العجينه درنا السكر، صافي نعجنوها نعسلوها غير بشويه. وكل وحده كيفاش، كاين اللي تبغيها حلوه، وكاين اللي تبغيها حلوه، وكاين اللي تبغيها كل وحده وكيفاش. ودركا اختي دوك نتلاقاو في صحن التقديم ان شاء الله تشوفي الشكل النهائي نتاعها. كما راكم تلاحظوا هاو الشكل النهائي نتاع القطايف عصافيري تاعنا، القطايف السوريه. ها هي نعسلوا هاد الجهه بهذا الشكل. واللي يحب يكتر، اللي بغى يكتر العسل يكتر، واللي يدير شويه هي طيبه.